كاينين لحظات ما كتبغيش تهضر فيهم وما كتبغي تشرح حتى حاجة، ما كتبغيش تحاول دير حتى حاجة في حياتك، غير كيبقى فيك واحد الاحساس واحد كيتردد الوسط ديالك، بغيت نهرب من كل شيء، نهرب من الناس، من المشاكل، وحتى من راسي. في هذه الحلقة غادي نهضروا على هذا الاحساس، علاش كيجينا وشنو كيعني وكيفاش نقدروا نتعاملوا معاه بلا ما نهربوا من نفسنا. ملي كتبغي تهرب راه ماشي حيت انت ضعيف، ولكن حيت راك عييتي من التفكير، من التحمل، من المحاولة ديال ديما تكون مزيان قدام الناس. كيوصل واحد الوقت كتولي باغي غير تسكت، تبعد وتختفي شوية. ولكن السؤال هو، واش الهروب كيحل المشكل؟ في بعض الاحيان الهروب كيعطي راحة مؤقتة، كيخليك تبعد على الضغط وتهدى شوية، ولكن الى طال كيولي هروب من النفس، وهذه اخطر حاجة، حيت كيبقى كل شيء فيك وحتى حاجة ما كتحل، كل شيء كيولي تابعك من مور ما ترجع. الحقيقة راه ماشي خاصك تهرب من كل شيء، خاصك غير ترتاح شوية من كل شيء. فرق كبير ما بين الهروب والراحة. الراحة انك تعطي لنفسك وقت بلا ضغط وبلا ما تلوم راسك. كلنا كنحتاجو ديك المساحة الخاصة بيننا وبين راسنا، نجلسو ونهضرو مع راسنا. سير تمشى، سمع لشي حاجة هادئة، اشكي على راسك، على صحابك اللي يكونوا قراب ليك، اللي تعرفهم بلي غادي يصونوا الاسرار ديالك، او لا سكت الى احتاجيتي. حيت في بعض المرات كيكون السكات خير من 1000 حوار يقدر يدوز ما بينك وبين شي واحد، او لا حتى بينك وبين راسك. حيت الا مشيتي حتى جبتي عليك الحوار ما بينك وبين راسك، كتولي جابت عليك واحد الباب اللي ما كيتسالاش. والحل هو انك تسكت وتكونسونطرا مع افكارك وسط راسك، ما تحاولش تخرجهم برا الراس وترتاح. هربتي، عرف علاش هربتي، ارتاح بعدا. اما الهروب اللي كيخليك تاجل المواجهة راه ماشي حل، وصدقني ماشي كلشي كيتحل دقه واحدة، غير خطوة بخطوة وبشويه عليك. حيت حتى اقوى الناس راه كيوصلوا لهاد المرحلة، كاع الناس كيوليو ضعاف في واحد الوقت، ولا بد كتلقاهم باغيين يمشيو لواحد البلاصة ويرتاحوا ويتصنتوا لراسهم ويعاودوا الافكار ديالهم ويعاودوا يرتبوها من جديد. ملي تحس براسك باغي تهرب، ما تحكمش على راسك انك خايب او لا ما بقيتيش اجتماعي، غير فهم راسك راه قلبك كيطالب بالراحة، وحتى عقلك كيكون عيان من داكشي اللي كتكون كديرو كل نهار. في النهاية ديال الحلقة ديال اليوم غادي نقول لك، الا جاك هذا الاحساس اسمع ليه، تقرب منه، ما تهربش منه، ما تنفرش، وديما تفكر راه حتى التعب كيدوز، وحتى هاد المرحلة راه غادي تدوز.